يعني بجد اكتشفت انا من غيرك يا امام اتوه توهان. انا من غيرك ماليش عنوان. وفعلا امام اكتر لعيب فارق في النادي الاهلي. لا بجد يعني امام ما اعتقدش ان يعني حد هيقرب من مستواه اصلا في الاهلي حتى بعد التدعيمات اللي انت عملتها. فانت امام طلع. انا ما شفتش اي ربط ما بين نص الملعب والهجوم. حتى بوجود بين رمضان كواليتي كويس وكل حاجه. بس في حاجه ناقصه. يعني حته الكريزه اللي كانت بتبقى معاك ناقصه. تمام. ريفيرو عنده كوره. يعني لو مسكنا الماتش من اوله هنعرف ان الراجل ده مع الوقت هيبقى عنده كوره. تمام. والراجل ده جريء. فكرة ان انت تنزل زيزو الدقيقة 12 وتسحبه الدقيقة 80 دي جرأة، بس في نفس الوقت ما حسبتهاش صح. لان انت إيه اللي هتنزله في حسين الشحات هيدي فارق عن زيزو. يعني معلش بجد إيه الاضافه. يعني انا متفهم نزولة قفشه مكان بين رمضان، ان بين رمضان خلاص تعب تمام من اول ماتش بيلعب وبيفرك وبتاع، وقفشه هو اللي هيربط لك مكان امام ما بين خط النص والهجوم والدفاع والهجوم والكلام ده. فعلى عيني وعلى راسي، بس يعني طب انا استفدت ايه؟ بجد استفدت ايه ان حسين الشحات ينزل عشان يشيلني في اخر كوره؟ بجد استفدت ايه؟ استفدت ايه من حسين الشحات اللي فيه كوره في الدقيقه 88 تقريبا او حاجه و90 مش فاكر بالظبط. الكوره راجعه في الضربه الركنيه، سايب الواد تماما يطلع بدماغه من غير ما يضايقه اساسا. لو يعني حسين الشحات نازل مش مركز ليه؟ انا مش عارف. لو هنمسك الماتش من اوله تاني هنقول ان في اول 45 دقيقة احنا قدمنا اداء خلاني هنفجر. انا كده انا دي هتنفجر، اللي هو احنا ازاي مش كسبانين 4-0 دلوقتي؟ يعني انا مش عايز الوم تريزيجيه ان هو ضيع ضربة جزاء يعني. الحمد لله. وانا هو داخل انا متوقع ان هو يضيعها طبعا. وقلت الحمد لله لان انا شفت في نظره لوسام بيقول لزيزو، بيقول له ما تخش انت. فزيزو راح عامله بايديه كده اللي هو يعني خلاص تريزيجيه هو مسك الكوره. ف يعني لازم ريفيرو يحط النقط على الحروف، ويحط الناس اللي بتسدد ضربات الجزاء من الاول ومن التاني ومن التالت. مين لو موجود في الملعب هو اللي يشوط ضربة الجزاء. انا شايف زيزو رقم واحد في افريقيا كلها في ضربات الجزاء طبعا. ده بالنسبه لنقطه ضربه الجزاء. بالنسبه بقى لكوره امام عاشور اللي كانت في اول الماتش حبكت. الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. بس بجد بجد الاصابه وحشه قوي. يا رب يعني ما تطولش. والواد ده حظه وحش والله. يعني في حد باصص له والله. انا متاكد ان في حد باصص له في حياته. انا متضايق بس في نفس الوقت حاسس ان يعني مع الوقت كده كده البطولة دي والله يعني انا الواحد مش معشم فيها قوي. بس يعني كل شوية الواحد بيفتكر اداء المغرب في كاس عالم 2022. لان انا كان نفسي اقرب من اداء المغرب، لان انا عندي كواليتي تقدر توصل لدور 16 ودور 8 كمان. عندي كواليتي كانت تقدر تكسب انتر ميامي مستريح. عندي كواليتي لو كانت وثقت في نفسها شوية فعلا في الشوط التاني كانت قدرت تعمل حاجة. الشوط التاني اللي حصل ان ماسكرانو قالك يعني الراجل ده رامي اللعيبه كلها ناحيه ميسي، لا قلب ميسي قالك لا ما تلعبش ناحيه كوكا. راح قلب ميسي يلعب حر في نص الملعب شويه، يلعب ناحيه الشمال شويه، يلعب ناحيه اليمين شويه، انت براحتك. فاصبح فيه ان مش عارفين مين اللي هيمسك ميسي. مروان عطيه اللي هيمسك ميسي، ولا احمد كوكا هو اللي يمسك ميسي، ولا محمد هاني هو اللي يمسك ميسي. فكان في لخبطيطه وبرضو من اول الدقيقه 80 ما كانش فيه تركيز في الملعب. اتمنى اتمنى اللي حصل في الشوط الاول يتعالج. ان الناس يعني على الاقل يكون يعني عندنا حد يتعامل نفسيا مع اللعيبه اللي هيبه الموقف، في انها تبقى لما تبقى في موقف واحد على واحد قصاد الجون. فهي زي يعني بتفنش زيها في الدوري عادي. يعني يا امام انت هداف الدوري يعني.
مش هقول لك كرة زي دي تتحط بوش رجلك. ف كور كتير. وطبعا ضربة الجزاء برضو مش هسترس عليها. الحمد لله عملنا اداء كويس الشوط الاول، بس بصراحة الشوط التاني بجد احنا كنا بنلعب بالشناوي، والحمد لله الحمد لله الشناوي فكرني اخيرا بفورمة 2018، لان انا كان وحشني فورمة الشناوي 2018. الحمد لله. وان شاء الله يعني نقدر نعمل ماتش كويس قصاد بالميراس. بورتو مضمنش بعد الاداء اللي انا شفته في الاداء الدفاعي عندنا، هو اداء استبسالي بس الاستبسال مش هيبقى كويس قصاد بورتو. يعني انا يعني الاداء الدفاعي عندي، هو الراجل عايز يلعب على حتة ان انت بتبني الكرة من ورا، هو مش قادر يطلع بالكرة من ورا اصلا. احنا مش قادرين نكسر خطوط انتر ميامي، ما بالك ببالميراس او بورتو. بس ان شاء الله ان شاء الله يعني الاداء هيتحسن، لان انا شايف جمل بتتلعب كويس. كنت شايف ان بيكهام يبدا الماتش مكان داري بصراحه. ياسر ابراهيم كان انا شايف ان هو كان يبدا كده كده، وياسر ابراهيم عمل ماتش عالمي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نمسك الخشب عشان انا حاسه هيطلع مصاب. بس بجد فعلا احنا محتاجين حد يطلع بالكوره من تحت، حد يبقى عنده ثقه في نفسه. بس انا متاكد برضو ان بيكهام لو كان بيلعب في ماتش زي ده برضو ما كانش هيبقى يعني هيبقى هايب الموقف، مع اني شايف ان انتر ميامي عامله زي انبي في الدوري المصري، يعني ما فيهمش غير ميسي فقط لا غير. ميسي حط كوره برضو في الاخر قصاد في الشناوي، الشناوي دخل في العارضه. الكوره دي معرفش والله الحمد لله الشناوي شالها ازاي. لو هنقيم اللعيبه هنقول ان الشناوي بجد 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 هو اللي يستحق مان اوف ذا ماتش. 10/10 وش. خط الدفاع كله برضو اداء زي الفل. خط الدفاع يعني الحمد لله ان احنا طلعنا كلين شيت النهارده. مروان عطيه مروان عطيه مروان عطيه مروان عطيه. الشوط الاول اول 15 دقيقه كان في ميس بوس كده، او اللي هو بيتملكع في الكوره، بس بعد اول 15 دقيقه انا شفت مروان عطيه مختلف تماما. لا فعلا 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 ديستروير زي ما الكتاب بيقول، ديستروير زي ما الكتاب بيقول. الفكره كلها في حمدي فتحي، انا ما شفتوش. يعني حمدي فتحي طول الماتش انا ما شفتوش وما اقتنعتش اصلا بوجوده، وكنت حاسس ان ديانج كان ممكن ينزل مكانه. لو انت بتعمل تغييره في نص الملعب وسحبت بين رمضان كان ممكن تنزل ديانج مكان حمدي فتحي كمان، وتأمن ورا وتنزل قفشه مكان بين رمضان زي ما انت عملت. تغيير تريزيجيه متفهمها ماشي، تريزيجيه ممكن يكون تعب وطاهر ممكن يدي سبرنتات اكتر وكده، دي فاهمها. قلنا تغيير حسين الشحات وزيزو يطلع، دي مش فاهمها تماما. واخيرا وليس اخرا ان شاء الله البطوله ما تخلص بسرعه علينا يعني، وما يبقوش 3 ماتشات بس، يبقوا 4 و5 ان شاء الله. لان باذن الله على الاقل نجيب المصاريف اللي احنا صرفناها يعني. الحمد لله زي الفل كده. واشوفكم بعد ماتش بالميراس باذن الله. سلام. واستنوا فيديو عن وثائقي لحد كده ايه. بص يعني صفقة القرن، شوف بقى امام ولا زيزو، هتشوفوا حلقة لوز اللوز.